السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد دائما على قناتكم الاقتصادية، قناة ايكونوميست ماروكان. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون هو الاكزرسيس الاول في الشابتر 6 ديال لا ميثود ديكو فاريابل. دونك ان شاء الله الاكزرسيس ديالنا غادي نشوفوا فيه كيفاش غادي نحسبوا لو سوي دو رونتابيليتي، كيفاش نحسبوا لا مارج سيكوريتي، لانديس سيكوريتي. دونك هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في هاد الاكزرسيس هذا. دونك الاكزرسيس ديالنا على بركه الله. كما كتشوفوا الاكزرسيس ديالنا هو هذا. دونك قالك هنا لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا تي او دي دو لا سوسيتي اطلاس او 31/12 دو لاني ان سو بريزونت كوم سوي. دونك على هذا الشكل هكا. دونك الطابلو ديالنا تي او دي هو هذا. دونك عندنا لو شيفر دافير 4 ديال المليون. دونك لو طو هو 100%. عندك الكو فاريابل اللي هي 2,600,000، يعني كتشكل 65% من لو شيفر دافير. وعندك لا مارج سور الكو فاريابل. دونك لا مارج سور الكو فاريابل هي لو شيفر دافير ناقص لو كو فاريابل اللي هي 1,400,000. دونك لا مارج سور الكو فاريابل هي 35% من لو شيفر دافير اللي هي كنحسبوها هي لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل. دونك حيت لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل هي لا مارج سور الكو فاريابل مقسوم على لو شيفر دافير. دونك 35% هي لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل. عندنا لي شارج فيكس نت هي 595,000. دونك الريزولتا كورون هي لا مارج سور الكو فاريابل ناقص لي شارج فيكس كتعطينا الريزولتا كورون اللي هنا عندنا بينيفيس اللي هي 805,000. دونك هذه هي الريزولتا كورون ديال هاد لا سوسيتي اطلاس. دونك هنا واحد ان بي اللي هي شنو تتقول لك لو بري دو فونت يونيتير موين اللي هي 1000 درهم. 1000 درهم هو البري دو فونت موين ديال هاد لي برودوي فابريكي. دونك لو طرافاي افير ديال ليكزيرسيس ديالنا هو كاين في ثلاثه ديال لي كيسيون. لا كيسيون الاولى هي نديتيرميني لو سوي دو رونتابيليتي. دونك خصنا نحددوا لو سوي دو رونتابيليتي ونحددوا لا دات دو رياليزاسيون اللي هو لو بوين مور. دونك ساشون كو قالك علما ان لو شيفر دافير اي ريبارتي ريغوليرمون سور توت لاني. دونك هنا كيخصو يكون يعني مقسم، لو شيفر دافير يكون مقسم على السنه بشكل متساوي تقريبا. دونك لا كيسيون الثانيه هي نديتيرمينيو لو نومبر دي برودوي فوندي بور كوفرير لا توتاليتي دي شارج. دونك غنشوفوا شحال من يونيتي خصنا نبيعو باش نكوفريو لا توتاليتي ديال لي شارج ديالنا كاملين. دونك خصنا نشوفوا شحال من يونيتي خصنا نبيعو باش نغطيو المصاريف ديالنا كامله. دونك لا كيسيون الثالثه هي نكالكوليو اي كومونتي لا مارج دو سيكوريتي اي لانديس دو سيكوريتي. دونك خصنا نكالكوليو لا مارج دو سيكوريتي وخصنا نكالكوليو لانديس دو سيكوريتي. دونك نمشيو لا ريبونس لا سوليسيون. دونك غنبداو بلا كيسيون الاولى اللي هي خصنا نديتيرمينيو لو سوي دو رونطابيليتي ديالنا. دونك لو سوي دو رونطابيليتي شنو كتساوي؟ قلنا كما كتعرفوا لو سوي دو رونطابيليتي دونك هي حنا عندنا بعدا ان لو شيفر دافير لي شارج فيكس اللي هي 595,000 وعندنا لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل ديال هي 35%. كتعرفوا لو سوي دو رونطابيليتي عندنا دو فورميل. لا فورميل الاولى ان لو شيفر لي شارج فيكس مقسوم على لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل هي باش نخدموا دابا هذه. وعندنا السوي دو رونطابيليتي اللي هي لي شارج فيكس فوا لو شيفر دافير مقسوم على لا مارج سور الكو فاريابل. دونك عندنا كاملين. حنا غنمشيو نطبقوا لا فورميل الاولى اللي هي لو سوي دو رونطابيليتي. لو سوي دو رونطابيليتي كتساوي لي شارج فيكس اللي هي هذه مقسومه على لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل. دونك هي هذه لو سوي دو رونطابيليتي 595,000 مقسومه على 0.35 اللي كتعطينا 1,700,000. دونك 1,700,000 هي لو سوي دو رونطابيليتي، هي لو شيفر دافير اللي كيمكننا من اننا ما نحققه لا ربح ولا خساره. دونك كما كيقول لك هنا سي لو شيفر دافير بور لوكيل لو ريزولتا كورون اي نول. دونك هنا الريزولتا كتكون نول، يعني حنا كما قلنا واقفين على رجلينا ما حققنا لا ربح لا خساره. دونك هذا هو لو شيفر دافير اللي كيعطينا الريزولتا تكون كتساوي زيرو. دونك وحنا شنو تنعرفوا؟ دونك دابا خصنا نكالكيو. قال لك لا دات دو رياليزاسيون ديال هاد لو سوي دو رونطابيليتي. دونك هذا هو سميتو. دونك خصنا نكالكوليو لو بوين مور اللي هي هذه. دونك هي لا دات دو رياليزاسيون ديال هذا لو شيفر دافير هذا ولا ديال هذا لو سوي دو رونطابيليتي. كما قلنا حنا لو بوين مور شنو كتساوي؟ لا فورميل ديالها هي لو سوي دو رونطابيليتي نضرب في 12 مقسوم على لو شيفر دافير. دونك هذه هي لا فورميل ديال لو بوين مور. دونك لو بوين مور هي هذه لو سوي دو رونطابيليتي فوا 12 مقسوم على لو شيفر دافير. حنا عندنا لو سوي دو رونطابيليتي اللي هي لقيناها 1,700,000 نضربوها في 12 مقسومه على لو شيفر دافير اللي هو 4 ديال المليون. دونك لو بوين مور هنا لقيناها كتساوي 5 شهور و3 ايام. دونك 5 شهور و3 ايام. دونك هذا هو لا دات اللي غادي نرياليزيو فيه هاد لو شيفر دافير هذا
اللي غتكون فيه ريزولتا كتساوي زيرو. دونك هو هذا لا دات دو رياليزاسيون ديال هاد لو سوي دو رونتابيليتي هو لو 3 6 في لاني ان. دونك لو 3 6 هو غيكون التاريخ ديال اللي غادي نحققوا فيه هاد لو سوي دو رونتابيليتي. دونك سي لا دات ا بارتير دو لاكيل لونتربريز كومونس ا رياليزي لي بينيفيس. دونك هو اللي كنلقاو فيه لو شيفر دافير اللي كنغطيو به كاع المصاريف ديالنا، يلا كنكفيو نغطيو المصاريف ديالنا، هو اللي ريزولتا كتكون كتساوي زيرو، ومن خلاله ومنه عاد كيمكننا نبداو نحققوا في الربح. لا كيسيون نيميرو 2 اللي هي نديتيرمينيو لو نومبر دو برودوي فوندي بور كوفرير هاد لا توتاليتي دي شارج. دونك غادي هنا في هاد لا كيسيون خصنا نشوفوا شحال من ارتيكل غنبيعو من هاد البرودوي هذا باش نحققوا باش نغطيو لي شارج ديالنا كاملين. دونك حنا شنو كنعرفوا عندنا باش نحققوا لو سوي دو رونتابيليتي؟ كيخص لو سوي دو رونتابيليتي تكون كتساوي لو شيفر دافير. دونك هادي فاش كتكون عندنا ريزولتا كتساوي زيرو وحنا يلاه عندنا لو سوي دو رونتابيليتي، يعني عندنا غير لو شيفر دافير اللي كيمكننا اننا نغطيو به المصاريف ديالنا. دونك في هاد لوكا هادي كيكون لو شيفر دافير كيساوي لو سوي دو رونتابيليتي. دونك حنا هنا عندنا لو سوي دو رونتابيليتي هي 1,700,000. دونك حتى لو شيفر دافير غيكون كيساوي هنا 1,700,000. دونك هنا سي لو شيفر دافير بور لوكيل لونتربريز كوفر لا توتاليتي دي شارج. دونك هذا هو لو شيفر دافير اللي كيمكننا اننا نغطيو المصاريف ديالنا. بويسكو هنا قال لك عاوتاني عندنا المعطيات الاخرى ديال البري دو فونت اونيتير موين اللي هو 1000 درهم. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك لو نومبر دو برودوي ا فوندر بور كوفرير هاد لي شارج هو هذاك لو شيفر دافير مقسوم على البري دو فونت موين اللي هو 1000 درهم. دونك 1,700,000 مقسوم على 1000. دونك غنلقاو لا كونتيتي هي 1700 اونيتي. دونك 1700 برودوي، 1700 اونيتي من هاد البرودوي. دونك سي لا كونتيتي دي برودوي ا برودوير اي ا فوندر سو كي بيرمي ا لونتربريز دو كوفرير لا توتاليتي دو سي شارج فاريابل اي فيكس. دونك هذا هي لا كونتيتي اللي خصنا نبيعو واللي خصنا ننتجوها باش يمكننا نغطيو كاع المصاريف ديالنا. دونك خصنا نفابريكيو ونديرو لا برودكسيون ديال 1700 اونيتي الا بغينا نغطيو لا توتاليتي ديال لي شارج ديالنا اللي هي فاريابل او فيكس او ميم طون. دونك هذه لا كيسيون نيميرو 2. دابا غادي ندوزو لا كيسيون نيميرو 3. لا كيسيون نيميرو 3 شنو تتقول؟ تتقول لك نكالكوليو انتربريتي لا مارج دو سيكوريتي اي لانديس دو سيكوريتي. دونك حنا عندنا هنايا لا مارج دو سيكوريتي ولانديس دو سيكوريتي. دونك شنو هي لا فورميل؟ شنو كتقول لك لا فورميل بالنسبه لا مارج دو سيكوريتي؟ لا مارج دو سيكوريتي هي لو شيفر دافير موان لو سوي دو رونتابيليتي. لو شيفر دافير عندنا هنا هو 4 ديال المليون ديال الدرهم، ولو سوي دو رونتابيليتي راه حنا لقيناها في لا كيسيون نيميرو 1 اللي هي 1,700,000. دونك لا مارج دو سيكوريتي شنو غتساوي؟ هي لو شيفر دافير موان لو شيفر دافير موان لو سوي دو رونتابيليتي اللي هي 2,300,000 درهم. دونك هذه هي لا مارج دو سيكوريتي. شنو كتعني هاد لا مارج دو سيكوريتي؟ قلنا هي لو شيفر ولا شنو هي لا مارج دو سيكوريتي؟ شنو كيعني هاد المونطون هذا ديال هاد لا مارج دو سيكوريتي؟ هو قلنا لو شيفر دافير. دونك هنا لو شيفر دافير بو بيسي ب2,300,000، يعني لو شيفر دافير ديالنا يقدر ينقص حتى ل2,300,000 بدون سون كو لونتربريز نو رياليز اون بارت، بدون ما المقاولة تحقق واحد الخسارة. دونك عندها واحد لا مارج تلعب فيها لا سوسيتي بحيث ان لو شيفر دافير ديالها يقدر ينزل حتى ل2,300,000، حتى ل2,300,000 وراها مازال وراها ما دخلاتش في انها تحقق الخساره. دونك عندها هاد لا مارج سيكوريتي اللي كتلعب فيها دابا هنايا اللي هي 2,300,000. عندها الحق تلعب فيها 2,300,000 وراها مازال ما بداتش كتحقق في الخسائر. دونك هذه لا مارج سيكوريتي. دونك نمشيو نشوفوا لانديس سيكوريتي. شنو هو لانديس سيكوريتي؟ بطبيعه الحال لانديس سيكوريتي راه كيتكالكول على لا مارج سيكوريتي. دونك لانديس سيكوريتي لا فورميل ديالو كتقول لك هي لا مارج سيكوريتي على لو شيفر دافير. دونك شحال كتشكل هاد لا مارج سيكوريتي من لو شيفر دافير؟ دونك شنو هو لو بورسونتاج ديال لا مارج سيكوريتي من لو شيفر دافير؟ عندنا لا مارج سيكوريتي لقيناها اللي هي 2,300,000 وبطبيعه الحال لو شيفر دافير اللي هو 4 ديال المليون ديال الدرهم. دونك 2,300,000 على 4 ديال المليون كتساوي لنا 57.5%. دونك هاد 57.5 لو شيفر دافير يعني ديال لونتربريز يقدر ينزل 57%، 57.5%. يعني لو شيفر دافير ينزل ب 57.5% بدون ما ان المقاولة تحقق لا بيرت. دونك كما هضرنا على 2,300,000 راه حنا كنهضروا هنا حتى على هنا غير هنا هضرنا عليها
يعني برقم اللي هو 2,300,000. هنا هضرنا عليها اون بورسونتاج. دونك هنا قلنا لا مارج ديال ان عندك 2,300,000 اللي خصك تلعب فيها، يعني ما خصكش، يعني عندك 2,300,000 يعني لو شيفر دافير يقدر ينزل حتى ل 2,300,000 بدون انك تحقق البيرت. هنا لو شيفر دافير يقدر ينزل ب 57.5% بدون ما المقاولة تبدا تحقق في الخسائر. دونك هذا هو الاكزرسيس ديالنا، ساليناه. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نديرو اكزرسيس نيميرو 2. دونك شكرا على الدعم ديالكم والوفاء ديالكم للقناة، والسلام عليكم.